تشهد مناطق زينة وارتي التي تقع في نقطة التقاء مناطق تواجد القوى الكردستانية الثلاث بادكي ينكي بككي منذ منتصف شهر نيسان ابريل الماضي. تحشد القوات الحزب الديمقراطي الكردستاني بادكي، مما خلق معه حالة من اللا استقرار وزيادة احتمالات التصعيد والخلافات بين القوى الكردستانية. ويمكن وصف هذه التطورات وفي هذه المرحلة الحساسة بأنها خطيرة للغاية، من شأنها أن تتسبب في نجاح مخططات الدولة التركية وسعيها لخلق صراع داخلي كردي. فما يحدث في هذه المناطق لا يخدم المصلحة الوطنية الكردية على الإطلاق، وتتسبب بنسف الجهود المبذولة من أجل الوحدة الوطنية الكردية. تم إعطاء الفرصة للقوى المعادية وفي مقدمتها الدولة التركية بتحقيق أي مآرب لها ما بين القوى الكردستانية. زينة وارتي محطة اختبار حقيقي لمدى الحرص على المصلحة الوطنية الكردية ومدى الصمود والوعي أمام محاولات تركيا وغيرهم في استهداف الكرد. نناشد جماهير شعبنا في باشور وعموم كردستان بإبداء مواقفهم والتحرك لمنع حدوث أي خلافات، والطلب بأن تتحرك جميع القوى الكردستانية لما يخدم الكرد وقضيتهم في هذه المرحلة المهمة والحساسة. كذلك إيمانا منا بضرورة العمل الكردستاني الموحد ونظرا لأهمية المرحلة، وكذلك منعا لنجاح أي مخططات عدائية، فإننا نطالب القوى الكردستانية باتباع لغة الحوار من أجل تجاوز عموم الأمور العالقة في زينة وارتي وتغليب المصلحة الوطنية الكردية فوق كل شيء، وعدم السماح لظهور أي شرخ كردي يكون في مصلحة القوى المعادية لشعبنا.